BCTA Business Call to Action عبارة عن تحالف فريد يضم العديد من أصحاب المصلحة يستضيفه برنامج الأمم المتحدة الإنمائي وأكبر منصة أعمال عالمية شاملة تدعم حلول الأعمال الأساسية من أجل التنمية وتوفر اعترافاً عاماً بمساهمة القطاع الخاص في أهداف التنمية المستدامة. هذا الفيديو هو جزء من سلسلة التعليم BCTA حول الأدوات المصممة لدعم الأعمال التجارية الشاملة. إحدى أهم الأسس لإنشاء إطار شامل للتأثير هو الاستجابة للمتطلبات والعوامل المتعلقة باحتياجات كلا الجنسين، الرجل والمرأة، حيث تساهم هذه الاستجابة في تحقيق عدد من المنافع أهمها المساواة بين الجنسين على كافة المستويات، سواء في المجتمع أو في الهياكل التنظيمية للمؤسسات أو في المعاملات اليومية. بعض هذه الأمثلة حول تلك المعاملات هي الوصول إلى الفرص والموارد واستخدامها أو التحكم فيها بالصورة الصحيحة، أو في تحقيق فرص متساوية للتعليم وتنمية المهارات، بالإضافة إلى القدرة على ملكية الأراضي وتقسيم أعباء مسؤوليات الرعاية وتحقيق التكافؤ في الأجر، من بين أمور أخرى. من الجدير بالذكر بأن النساء يمثلن نسبة كبيرة من الوظائف الأقل أجراً والأكثر خطورة في سلاسل القيمة، ويلعبن دوراً رئيسياً في بعض سلاسل التوريد العالمية مثل صناعة النسيج والزراعة، ويمتلكن أيضاً ثلث الشركات الصغيرة والمتوسطة على مستوى العالم، لكن في نفس الوقت لديهن قدرة محدودة للوصول إلى دعم الشركات والحكومات المحلية، حيث تواجه المؤسسات المملوكة من قبل المرأة ومعظمها شركات صغيرة ومتناهية الصغر العديد من العوائق والتحديات المالية وغير المالية التي تمنع تطورها ومشاركتها بصورة فعالة في الاقتصاد الرسمي وسلاسل التوريد. ما أهمية الاستجابة لمتطلبات الرجل والمرأة في قطاع الأعمال الشاملة؟ يساعد دمج منظور النوع الاجتماعي على تطوير استراتيجية الأعمال ومساءلة الشركات والشفافية من خلال نقطتين رئيسيتين. أولاً، فهم كيفية تأثير السياسات والعمليات والممارسات على قدرة كل من الرجل والمرأة في الحصول على وظائف جديدة وتحسين المستوى المعيشي والوصول إلى الأصول والموارد الإنتاجية والتحكم فيها، سواء كموظفين أو موردين أو موزعين أو تجار تجزئة. ثانياً، تلبية المنتجات والخدمات لاحتياجات وأولويات كل من الرجال والمرأة وتأثيرها على رفاههم ومستوى معيشتهم كعملاء. ومن المهم أيضاً النظر في مؤشرات الأداء الرئيسية التي تساعدنا على تقييم وقياس تأثيرات النوع الاجتماعي لنماذج الأعمال الشاملة بناءً على الأجور والحوافز للموظفين، منها مشاركة المرأة في القوى العاملة، مشاركة المرأة في المناصب الإدارية العليا، مشاركة المرأة في مجلس الإدارة، فجوة الأجور بين الجنسين لجميع الموظفين وللموظفين في المناصب الإدارية العليا، معدل التغيب حسب الجنس، معدل الدوران حسب الجنس. كيف ممكن لإطار التأثير المستجيب لاحتياجات الجنسين على تطوير الأعمال؟ إن النظر في العدالة بين الجنسين في قياس الأثر وإدارته يمكن المؤسسات من تقديم المنتجات والخدمات بطريقة أكثر فعالية، ويؤدي إلى توسيع نطاق الأثر الإيجابي للمرأة في مختلف مجالات حياتهم، مما يؤدي إلى تحسين سمعة المؤسسات والميزة التنافسية، بالإضافة إلى توسيع رقعة الزبائن، الأمر الذي يؤدي بالنهاية إلى استدامة أعمال المؤسسة وزيادة أرباحها. ولتحقيق ذلك على أرض الواقع يستلزم طرح الأسئلة الصحيحة من قبل المؤسسات، مثل: هل يمكن لكلا الجنسين الوصول إلى منتجاتنا وبأسعار معقولة؟ هل نتفهم احتياجات التدريب والتنمية لدى الموظفين أو العملاء من النساء ونضعها ضمن أولوياتنا؟ هل نتأكد من فتح فرص العمل للنساء أو الفتيات والوصول إلى الموارد بطريقة متساوية؟ التحديات. إن من أهم التحديات التي نواجهها هو وجود نقص في البيانات المصنفة حسب الجنس ضمن الأعمال الشاملة، والتي قد تحد من فهمنا لآثار الأعمال المترتبة على المرأة. كما أنه من الصعب أحياناً الوصول إلى تلك الفئات المهمشة للحصول على البيانات وفهم احتياجاتهم والعمل على تبنيها ضمن أولويات الأعمال. لذا فللحصول على أكبر قدر من البيانات الصحيحة والدقيقة من تلك الفئات المهمشة، من الضروري تبني نهجين أساسيين: نهج نوعي مثل المقابلات الشخصية، ونهج كمي مثل الاستبيانات.
وللتغلب على تلك التحديات قامت منصة BCTA في عام 2018 في خطوة لدعم قياس الأداء الذي يراعي احتياجات الجنسين ومتطلباتهم، يتضمن مؤشرات مصنفة حسب الجنس وتشجيع الشركات الأعضاء على تبني تلك المؤشرات والإفصاح عنها في تقاريرهم السنوية وشرح التقدم المحرز بالتناسق مع التزاماتهم لتحقيق أهداف التنمية المستدامة. فعلى سبيل المثال تقوم الشركات الأعضاء في منصة BCTA بالإبلاغ عن مؤشرات مثل نسبة الرجل والمرأة العاملين بشكل مباشر وغير مباشر في المؤسسات، ونسبة الذين يتلقون خدمات ودعم مالي وغيرها من التسهيلات في الأعمال. إذا كان لديك نموذج أعمال مثير ومبتكر وقابل للتطوير يصل إلى المجتمعات المنخفضة الدخل ويدفع أهداف التنمية المستدامة، انضم إلى منصة عضوية BCTA من خلال زيارة businesscalltoaction.org وبدء تقديم طلب.